غدرا. صوت على في كل بيت حزنا والرداء، منه البلابل استحت من أن تغردا. يا دهر اكتب عنهم لمن سيأتي في الغد، اكتب الحروف بالياقوت والزبرجد. يرنو الكل إلى هذا الحلم النبيل، من منا لا يريد الموت في سبيله، لكنك ما دمت حيا لا قتيلا، لم تقدم مما قدموا فتيلا. يرنو الكل إلى هذا الحلم النبيل، من منا لا يريد الموت في سبيله، لكنك ما دمت حيا لا قتيلا، لم تقدم مما قدموا فتيلا.